السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان. باش ما نطولش عليكم. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله لا فيش بيداغوجيك الجدادة الخاصة بمكونات اللغة الفرنسية. لا يمكن لنا نستعملوها سواء في الكونجوغيزون سواء في الغرامير لورتوغراف الليكسيك، يعني كتبقى نفس الطريقة. الا فهمتوا هذه الطريقة تقدروا انكم تطبقوها على جميع مكونات اللغة الفرنسية. اذا بسم الله على بركة الله نبداو فيها. اذا كيكون عندنا لا فيش بيداغوجيك، كيكون عندنا لونطيت ديالها اللي كيكون مكتوب فيه لاكتيفيتي. هنا اختارينا الكونجوغيزون، لوبجي اللي هو لو تيتر داكشي اللي غنقراوه. انا اختاريت لي زوكسيليير اتر اي افوار او بريزون، يعني غندرسوهم. كنذكر انه غير مثال. لا دوري 30 مينوت. باش ما ننساش لا دوري ديال الكونجوغيزون ولا الغرامير ولا كتكون 30 مينوت، وكتقسم كل درس كيتقسم على دو سيونس. النيفو هنا اختاريت القسم الخامس ابتدائي. سيبور ديداكتيك صافو شنو كنحتاجو. انا درت ليفغي اردواز طابلو، نقدروا نزيدو داتاشو، يعني اي حاجه كتشوفوها نتوما مناسبه وتستعملوها. لا سيونس انا دايره هنا 1:2، بمعنى انها الحصه الاولى. لوبجيكتيف دابرونتيساج. لي زوبجيكتيف دابرونتيساج كنديرو فيهم شنو بغينا نتوصلوا من هذا الدرس. انا درت reconnaître les auxiliaires être et avoir et savoir conjuguer les auxiliaires. ديما عقلوا على هاد لي دو فيرب reconnaître و savoir، يعني تقدروا تستعملوهم على اي درس، يعني كيتبدل غير على حساب المحتوى. بون، كما كتشوفوا هنايا كاين واحد طابلو فيه ليتاب اكتيفيتي دابرونتيساج اللي مقسمه على جوج. فيها لاكتيفيتي دو لونسينيون، يعني شنو كيدير الاستاذ، و لاكتيفيتي دو لابرونون، يعني كتكون دائما لاكتيفيتي دو لابرونون جواب على لاكتيفيتي دو لونسينيون، بحال نقولوا جواب. والموداليتي يعني واش كيكون هذا العمل جماعي او لا فردي. اول ايتاب عندنا في لا بروميير سيونس كنذكر كتكون لوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت، الملاحظه والاستكشاف نتاع الدرس. لونسينيون هنا شنو كيدير؟ كنهضر انا على راسي داكشي اللي استعملت جو، يعني نتوما غتستعملوا جو بيان سور. بون، كاين جيكري لي فراز دو سيبور او طابلو، كنكتب لهم لي فراز اللي فيهم لوكسيليير افوار اي اتر او بريزون في الطابلو. je lis les phrases, j'invite les élèves à lire les phrases. كنقراهم وكنقولهم يقراوهم. je pose quelques questions de compréhension globale. كنسولهم على دوك les phrases. par exemple عطيت هنايا relève les verbes de ces phrases، يعطيونا الافعال اللي موجودين في هذوك الجمل. من بعد نشوفوا لاكتيفيتي د لا برونون، قلنا كتكون جواب على داكشي اللي غيديرو لونسينيون. شنو كيديروا؟ il observe les phrases، كيشوفوهم، il lise les phrases، كيقراوهم، il répond aux questions، كيجاوبونا على لي كيسيون ديال لونسينيون. اذا هنا الموداليتي كتكون كوليكتيف. نشوفوا الحاجه الثانيه، ليتاب الثانيه اللي كتكون compréhension et conceptualisation نتاع الفهم. شنو كيدير l'enseignant؟ j'amène les élèves à repérer plutôt ses caractéristiques. شوف les caractéristiques ديال دوك les auxiliaires. je pose quelques questions. مثلا يقدر يقول لهم entoure l'auxiliaire avoir et être. مثلا à quel temps sont-ils conjugués؟ هادو غير امثله كنذكر. j'amène les élèves à élaborer la règle، كنقودهم انهم هما يكونوا لنا القاعده. je les fais lire la règle، كنقرا القاعده وبيان سور نقول لهم حتى هما يقراوها. هنا لابرونون شنو كيدير؟ il répond aux questions، كيجاوب على دوك لي كيسيون اللي قلنا. il participe à l'élaboration، كيشارك في انه يلابوري لنا هذيك لا ريغل. و il lise la règle، كيقرا لا ريغل. هنايا الموداليتي كتكون collective et individuelle، يعني غتكون جماعيه وفرديه. كنحاول انني نذكركم ما تحفظوش هاد لافيش هكا بهداك الشيء اللي مكتوب فيها. حاولوا انكم تفهموا شنو المطلوب، شنو الاستاذ خاصو يدير وشنو التلميذ خاصو يدير، حيت هاد لي كيسيون وهاد الشيء اللي كاتبه هنا راه كنذكر انه عنده علاقه مع عنوان الدرس. اذا دابا غادي نشوفوا لا سيونس الثانيه شنو كيكون فيها.
اذا هذه هي لافيش بيداغوجيك ديال لا سيونس الثانيه. لونطيت كيبقى هو ما كيتبدل فيه حتى شي حاجه من غير لا سيونس كانت قبيله 1 على 2، دابا غترجع 2 على 2. بالنسبه لي زيتاب كيتبدلوا. ليتاب ديال لا سيونس الثانيه الاولى كتكون ابليكاسيون اي ترانسفير، كي التلميذ خاصو يطبق لينا هذيك القاعده اللي قريناها المره الفايته. بون شنو كيدير لونسينيون؟ جامين لي زيليف ا كونجوغي لي فيرب اونتر بارونتيز او بريزون. مثلا غنعطيهم دي فراز فيهم لوكسيير افوار ولا لوكسيير اتر سولون الدرس اللي رانا نقراوه، وكنطلب منهم انهم يكونجوغيو هذاك لو فيرب على حسب لو طون اللي انا كنقريه لهم. ولا ومن بعدها جامين لي زيليف اسوتو كوريجي، كنخليهم هما يصحوا راسهم، يعني هما يشوفوا الغلط ديالهم فين راه. l'activité de l'apprenant il réalise les exercices proposés كيخدم هذوك التمارين اللي طلبت منه. il corrige ses réponses كيصحح الاجوبه ديالو. هنا الموداليتي كتكون individuelle، يعني كل واحد يخدم راسو. من بعد كتبقى لنا اخر حاجه اللي هي ليفالواسيون اي سوتيان. كنا كنيفالويو المتعلم واش فهم الدرس ولا لا. شنو كيدير l'enseignant? J'amène les élèves à évaluer leurs connaissances à partir des activités proposées. كنعطيولو دي activités، ومن الاحسن انهم هذوك لي activités اللي غيكونوا تاع ليفالواسيون يكونوا شويه صعب من هذوك اللي غيكونوا في ليتاب ديال لابليكاسيون. علاش؟ باش هنا كنيفالوي واش التلميذ حقا فهم الدرس ولا لا. من بعدها جانفيت لي زيليف ا كوريجي لي زيكزارسيس، كنقول لهم انهم يصحوا ليكزارسيس ديالهم. شنو كيدير لابرونون؟ il réalise les activités proposées sur le cahier، كيخدم هذاك الشيء في الدفتر ديالو دوك التمارين، ومن بعد il corrige les erreurs، كيصحح الاخطاء ديالو. وهنا كتكون موداليتي individuelle. بالنسبه لابليكاسيون اي ترانسفير حتى هي فيها الموداليتي انديفيدويال، ولكن دي فوا ممكن انها تكون كوليكتيف. مثلا نديروا لهم دي جروب يخدموا داكشي سو فورم دو جروب، ولكن في ليفالواسيون اي سوتيان ضروري تكون انديفيدويال. نتمنى انني نكون وصلت لكم الشرح ديال لافيش بيداغوجيك، ونتمنى التوفيق لاي واحد غادي يجتاز المباراة. والسلام عليكم.